بسم الله والحمد لله والله أكبر، ولا حول ثلاثة ولا قوة إلا بالأفضل الأكبر جل جلاله، وعما نواله وعنه سلطانه. يا بني آدم، خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا، ربك نهاك ناك. الآية هذه مش تلعب في الآية، ولا تسرفوا، أنتم بالإسراف غارقين، ولا واحد منكم قادر يكون يحب روحه من المنتبهين لله. لا تسرفوا ولا تسرفوا، إنه لا يحب المسرفين. زيد بلغ لك ربي راهو ما يحبش المسرفين، وأنت تدعي أنك من أمة محمد عليه الصلاة والتسليم، أنك من المحبوبين عند الله. منين جاتك الحب الإلهي؟ منين يجيك وأنت من المسرفين؟ والقول لله سبحانه وتعالى إنه لا يحب المسرفين. نعود إن شاء الله تعالى.